السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أحمد اليعقوبي. مبروك بعد طابلو جديد. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم الآن بما أنني جبت طابلو جديد نحاول الآن نقدم درس جديد في على المستوى الجامعي، وهو درس développement limité et les formules de Taylor. Alors, avant de commencer les formules de Taylor, on peut commencer par la dérivabilité. C'est quoi la dérivabilité? La dérivabilité, كنا كنعرفوا حنايا في le baccalauréat que la dérivabilité f est dérivable au point x0. Alors, f est dérivable au point x0 si et seulement si il existe un L appartenant à R tel que la limite quand x tend vers x0 de f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale à L. Elle est appartenant à R. Voilà. Si on trouve ce résultat que f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale à L et non l'infini, alors on dit que f est dérivable sur au point x0. Alors, on peut commencer par les formules de Taylor. Les formules de Taylor, les formules de Taylor, le développement limité ou les formules de Taylor qui servent دائما la dérivabilité. كيفاش زعما هاد la dérivabilité غادي نستعملوها في الفورمول دو تايلور. La formule de Taylor عندنا formule de Taylor عندنا deux parties. Formule de Taylor normale ou formule de Taylor avec reste intégral. إذا هنايا كيفاش avec reste intégral؟ فاش كنكتبوا la formule de Taylor ديالنا كيبقى لنا واحد l'intégral. داك l'intégral il est envers 0 si et seulement x tend vers 0. بحال اللي كنقولوا حنايا فاش كتكتب la formule de Taylor la somme ديال داكشي بلس داك epsilon 0 x à la puissance n epsilon x à la puissance n tel que la limite quand x tend vers 0 de x à la puissance n epsilon x à la puissance n égale 0. Voilà la formule de Taylor. Voilà la formule de Taylor. حنا كتبنا la formule de Taylor. عاد نقول بسم الله ونكتبوا la formule de Taylor ديالنا. La formule de Taylor كتقول لنا si f est continue sur واحد intervalle AB, واحد intervalle, et f est dérivable sur l'intervalle ouvert AB, alors on peut écrire f sous la forme suivante, f de x égale. اولا هنايا ادخل علينا واحد المعنى جديده هي لو فوايازيناج. لو فوايازيناج كنقولوا x au voisinage de x0 si x tend vers x0. Ça veut dire que quoi? Que x moins x0 tend vers 0. Alors هنايا كتدخل علينا واحد لا نونسيون جديده هي لو فواياجيناج كما قلت لكم دابا. يمكن نكتبوا دابا ايضا f de x sur la forme suivante. f de x égale f de x0 plus x moins x0 à la puissance 1 sur 1 factoriel fois f de 1 x0. Ça veut dire que la dérivée seulement un fois. Il y a f' de x0 plus x moins x0 à la puissance n sur 1 factoriel fois f énième fois dérivabilité de x0 plus هنايا فاش كنحبسنا انا اوردر هنايا حبسنا تنشوفوا الاوردر اللي حسبنا في الاخر وكنديروا هنايا بلس x moins x0 à la puissance n fois epsilon de x moins x0 à la puissance n. هذيك epsilon هو tel que هنايا فاش كنقولوا بان هذه elle est envers 0 si et seulement si x tend vers x0. Voilà la notion اللي كنقول لكم هذه هي la formule de Taylor
الى تايلور بعدا هذه لا فورمول دو تايلور العام سيدي يونغ. هذه لا فورمول دو تايلور يونغ. لا فورمول دو تايلور لاغرانج دايره بحال تيوريم داكرواسمون دو فيني، ماشي بحال تيوريم، وانما حتى هي فيها إليكزيست واحد السي تيل كو انا غادي نكتبها. الوغ لا فورمول دو تايلور لاغرانج يمكن نكتبو على شكل، نشوف هنا شي سمير باش نحاولوا نفهمو هذا الشيء اللي كاين هنايا. فوالا وقت كيضيع احمد، وقت كيضيع احمد حتى راسك. فوالا الوغ هنا شفت لا فورمول دو تايلور لاغرانج كيفاش دابا الان غادي نفهم لكم لا فورمول دو تايلور لاغرانج. لا فورمول دو تايلور لاغرانج حنا خدمنا هذه. الوغ كيفاش غادي نفهم لكم لا فورمول دو تايلور لاغرانج؟ كنقولوا حنايا هنا عندنا واحد لا ديفينيسيون كتقول سي اف، حنا بعدا كونتينيو هذيك كونتينيو بلا ما نكتبها عارفين نتوما. سي اف ديريفابل n plus 1 fois. Ça veut dire quoi n plus 1 fois? Ça veut dire que f كنحبسو حد l'ordre n plus 1. فوالا دابا هنايا غادي نعطيكم واحد السؤال. مثلا عندنا واحد اف دو اكس، قبل ما نبداو لاكارت اف دو اكس كتساوي لنا 1 بلس اكس كاري سور 2. ياك مزيان؟ قالك اسيدي حسب لي اف 1 الوغ دغ 1 الوغ دغ اف 1 دو اكس اف 2 اكس اف 3 اكس الوغ دغ 3. دابا حنايا كنشوفو لوغدغ، تشوف لوغدغ 1 غتمشي ديريكت فين هو لوغدغ 1 كاين هنايا على بويسونس 1. اذا غتشوف هادي تشوفي هادي كتمشي طونفير زيرو. علاش؟ لحقاش حنايا غادي نحبسو غير حد لوردر 1 التفاقي لوردر 2 3 ولا 4 و 6 هادوك كاملين ولا 4 و 6 ولا نابورت كيل طونفير كاع لا فين هي هادوك كيمشيو للزيرو. فهمتي؟ اذا هنايا كنشوفوا حداش اش من اوردر كنحبسوا باش نحسبوا لا ديريفابيليتي. اذا هذا كان مجرد واحد التدخل بسيط سريع. دابا هنا غادي نشوفوا لا فورمول دو تايلور لاغرانج. حنا عندنا اف اي ديريفابل ان بلس 1 فوا ياك اي اف دو كلاس ان بلس 1 سي ان بلس 1. صافي دير كي كلاس زعما شنو كيعني هاد الكلاس؟ هاد الكلاس هذا كيعني بان اف شنو حداش غتوقف، ماشي حداش زعما هاد اف معرفه بحال اللي كنقولوا حنايا لحقاش هنا اف راه سي اون بولينوم. فهمتي؟ خاصك تعرف كيفاش تخدم هنا. الوغ تايلور لاغرانج كتقول لنا il existe واحد سي appartenant à AB. حنا قلنا داك il est dérivable fois sur l'intervalle AB. Il existe واحد سي appartenant à l'intervalle AB tel que f de B égale ou bien يمكن لك تخدم كاع f de x au voisinage de x 0. حنايا حنا درنا لنا AB اذا غنخدمو f de B. f de B égale f de A plus ولا يمكننا حنا نخدمو ديريكت نخدمو بلا سون k varie 0 jusqu'à n de h de b moins a à la puissance k f k de h de a sur k factoriel sur k factoriel. دائما ديك الفاكتوريال كاينه. شوف دائما الفاكتوريال il existe le factoriel toujours ياك وكا كيفاري من 0 jusqu'à n. الا صرفتي هذه غادي تجيك b moins a à la puissance 0 c'est 1 حشومه تكتبها له f de 0 اش بقى لك هي f de a f de a خرجت لنا plus b moins a à la puissance 1 sur 1 factoriel fois f de 1 de a
بلس تا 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 حتى كتوصل ل ان. فوالا فهمتي. دابا غيبقى لنا داك لوردر. داك لوردر هذا نكتبوه كيفاش نكتبو داك لوردر. داك لوردر اللي بقى لنا زعما الاخر باش نكتبو لوردر باش نختمو حق فورمول دو تايلور. داك لوردر هو باش كيميز لنا فورمول دو تايلور لاغرانج على فورمول دو تايلور يونغ. هو هذا بلس اف دو ان بلس ان دو سي دو داك السي اللي عندنا على ان بلس ان فاكتوريال ياك دو سي فوا بي موان ا على بويسونس ان بلس ان. فوالا لا فورمول. نشوف واش كيبان هادشي بعدا بلادي. الا ما كاينش كيبان دبرت عليه. تيبان الحمد لله. يا فوالا لا فورمول دو تايلور لاغرانج. هاد لا فورمول دو تايلور لاغرانج كتعطينا بزاف ديال لي نونسيون اللي جايين. بحالاش جايه واحد لينيغاليتي كيف ما عرفنا لا فورمول دو كرواسمون ديفيني عرفنا لينيغاليتي دو كرواسمون ديفيني. الوغ كيف ما عرفنا لا فورمول دو تايلور لاغرانج غادي نعرفوا لينيغاليتي دو تايلور لاغرانج اللي كتقول لنا هاد الخاصيه il existe un m un grand m يعني واحد لو ماجورون m désolé il existe واحد m tel que la valeur absolue de h de f de p moins هاد لا سوم هذا يعني هاد f de c هذا فهمتي هاد f de c يعني هنايا كتقول il existe m ou c فهمتي il existe m ou c tel que f de p moins la somme k varie 0 jusqu'à n de p moins a à la puissance k sur k factoriel fois f de kim de kim fois f de a. Il existe واحد m majorant est inférieur ou égal يعني la valeur absolue est inférieure ou égale de m sur n plus 1 factoriel. Ça veut dire حنا عندنا واحد لو ماجورون m يمكننا نديرو f de b moins la somme ديال هادشي ولا يمكننا كاع نكتبو f de c f انيام ديال c فوا هادشي كامل كيساوينا فوا b moins a à la puissance n plus 1. فوالا غنشوف شي اكزامبل هنايا نقد نخدم به. شوف بلادي هذا ما كاينش كاع ليكزامبل. نقد نخدمو بواحد ليكزامبل زوين وهذاك ليكزامبل هذاك غادي نخليه حتى البارتي لا دوزيام بارتي ان شاء الله فاش غادي نبدا لي زيكزارسيس لي زابليكاسيون. اذا هنايا هذه لا فورمول دو تايلور لاغرانج وهذه لا فورمول دو تايلور يونغ. هادشي كامل عندنا حنايا الا درنا بي غادي تجينا افويزيناج دو ا والا درنا اكس غادي تجينا افويزيناج دو اكس زيرو يعني ما كاينش زعما شي تغيير. اذا دابا هنايا غادي نحطو لا فورمول ديالنا لا فورمول دو تايلور. غادي نحطو لا فورمول دو تايلور يونغ. لا فورمول دو تايلور يونغ كتقول لنا اف دو اكس ايغال اف دو اكس زيرو plus x moins x0 fois f prime de x0 plus x moins x0 à la puissance 2 sur 2 factoriel fois f seconde de x0 plus x. Dans ce cas, j'ai supposé que f est dérivable seulement n fois, mais c'est n plus 1. Seulement n fois. Alors, à la puissance 1 sur n factoriel, fois f énième fois x0, énième fois, mais fois, énième fois dérivable fois, plus x à la puissance n epsilon. لا بلاتي اش كدير حمد بلاتي حنا شنو عندنا لوغدر اللي وقفنا فيه x moins x0. الوغ حيد داك المرض اللي درتي نتايا ولا شنو غتدير x moins x0 à la puissance n fois epsilon de x moins x0 à la puissance 1. Voilà. إذا دابا هنايا فهمنا هاد لا فورمول هادي. نحاولوا الآن شوف إلا تقطع الفيديو
فاعلموا ان غادي نبدا ان شاء الله الجزء الثاني. اذا هنايا هذه هي الفورمول دو تايلور يونغ اكس اوفويجينال دو اكس زيرو. دابا الا قبطنا الاكسبونونسيال، دابا غادي نخدموا سي هنا فورمول دو تايلور يونغ. لازم نشوف تايلور لاغرانج ماشي. انا صاحبي احترم راسك. كاين تايلور كوشي، كاين بزاف يعني. اولا الا خدمنا في تايلور افيك ريست انتيغرال غادي يكون واحد شويه ديال الخدمه فيه، خاصنا نقراو بعدا لي زانتيغرال. Alors, la notion de la formule de Taylor-Young, alors au voisinage de 0, alors qui a f de x? F de x كتساوي f de 0 plus x f prime de 0 plus لحقاش لي طون فير 0 x دار طون فير 0 plus x carré sur 2 factoriel fois f seconde de شوف اش كدير احنا باش كدير f seconde de 0 plus x à la puissance n sur n factoriel. انا نقول لكم شنو سميتها د لا فورمولا fois f à la puissance n 0 plus x à la puissance n epsilon de x à la puissance n. Cette formule que je trouve là, elle s'appelle la formule de Taylor, la formule de Maclaurin. La formule de Maclaurin هي فاش كيكون x كيكون هذاك x زيرو اللي خدمنا فيه بلا فورمول دو تايلور يونغ كيكون عندنا داك x زيرو طون فير زيرو. Voilà la notion de la suite de la formule de Maclaurin. Alors كيفاش نخدموا هذه كتسمى لا فورمول دو ماكلورين. مثلا هنا غادي نخدموا واحد ليكزامبل. الا خدمنا بالاكسبونونسيال دو اكس ياك اكسبونونسيال دو اكس كتساوي لنا غادي نخدموا او فويازيناج دو زيرو لا فورمول دو ماكلورين. اف دو زيرو شحال هي؟ واحد بلس اكس فوا اف بريم دو زيرو. اف بريم دو زيرو هي واحد نيت كتبقى لحقاش حنايا عندنا هادي اكسبونونسيال دو اكس طلع فوق تفعل عليا امك راني جايلك باسكو حنا عندنا اكسبونونسيال دو اكس الى ديريفابيليتيها ان فوا ما كتغيرش كاع. نشوف واش باقي هي الى ديريفابيليتيها ان فوا ما تتغيرش كاع لا فورمول دو ما كتغيرش كاع ليكسبونونسيال. اكسبونونسيال ديريفابل اكسبونونسيال الى ديريفابيليتيها 4 فوا كتساوي اكسبونونسيال دو اكس ان فوا كتساوي اكسبونونسيال دو اكس. Ça veut dire que اش عندنا حنايا يمكننا وحدنا حنايا او فويازيناج دو زيرو فهمتي دو فاكتوريال فوا اف فوا 1 يعني هاد الشيء هادي كتساوي هادي كتساوي لنا واحد فهمتي فوا 1 بلس x à la puissance n sur n factoriel ياك بلس اش plus x à la puissance n epsilon x à la puissance n tel que هادي tend vers 0 quand x tend vers 0. alors دابا شوفوا معايا هاديك tend vers 0 دابا n فاش نعوضو x بزيرو x نعوضوه بزيرو x نعوضوه بالواحد عفوا غادي نحصلوا على واحد لا سويت يعني لي بلو ديفيسيل دو لو تروفي ولكن بديفلوبمون ليميتي لقيناها فهمتيني. alors si on pose que x égale à 1 alors qu'est-ce qu'on trouve? On trouve la règle suivante que exponentielle de 1 égale 1 plus x بلاتي نشوف f de 0 plus x fois f prime de 0 f
de 0 عندنا exponentielle de 0 plus x هنايا x sur 1 facteur donc هنايا exponentielle de donc هنا إلا جينا غيرنا إلا جينا عندنا بلاتي 1 sur 2 factoriel 1 sur 4 factoriel plus عفوا إذا دابا هنايا plus x plus هذه exponentielle de x plus x au carré sur 2 factoriel هذه sur 1 factoriel plus x à la puissance 3 sur 3 factoriel plus x à la puissance 1 sur 1 factoriel. هذه l'exponentielle de x plus l'ordre هذاك tombe vers 0. Alors exponentielle de 1 égale quoi? أنا غادي نكتبها هنايا. L'exponentielle de 1 égale quoi? Égale à 1 plus 1 sur 1 factoriel plus 1 sur 2 factoriel plus 1 sur 1 factoriel. Alors, il est généralement la limite. Ça veut dire que exponentielle de 1 égale à la somme min i varie 0 jusqu'à l'infini de 1 sur i factoriel. Alors, la somme de 1 sur i factoriel, i varie 0 jusqu'à l'infini égale exponentielle. Voilà cette limite. Si. Voilà les limites. Ce qu'on trouve par la formule de Taylor-Young. Ou bien pour préciser, pour bien généraliser la formule, on peut dire que la formule de Maclaurin. Alors, دابا هنايا هذه l'exponentielle ياك. الوغ هنا دابا غادي ندخلو غادي نشوفو في لي فورمول ديال السينوس والكوسينوس والطونجونت ما غادي نشوفوها حتى نشوفو لا ديفيزيون اونقريت في لا دوزيام بارتي ان شاء الله. اذا لا فورمول غادي نشوفو l'exponentielle. شفنا l'exponentielle de x égale 1 plus x sur 1 factoriel plus x au carré sur 2 factoriel plus x à la puissance 1 sur 1 factoriel plus x à la puissance 1 epsilon de x à la puissance 1. Alors, sinus x, si on applique la formule de Taylor-Young, la formule de Taylor-Young غادي نكتبها لكم في الأعلى f de x égale f de x0 plus هنا au voisinage de 0 alors x0 égale à 0 plus x sur 1 factoriel fois f prime de 0 plus x à la puissance 1 sur 1 factoriel fois f énième fois dérivable de 0 plus x à la puissance 1 epsilon de x à la puissance 1. Alors sinus x, si on applique la formule de Taylor ou bien la formule de Maclaurin, sinus x égale à sinus de 0 plus x sur 1 factoriel fois sinus prime de 0 c'est cosinus x, cosinus 0 de 0 cosinus 0 درنا بريم. إلا جينا عاوتاني هادي كوسينوس درنا عاوتاني بريم بلس x au carré sur 2 factoriel fois la cosinus عندنا cosinus بريم بلاتي هنا Bonjour à tout le monde. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم الآن غنكملوا لا دوزيام بارتي هي غادي نديرو فيها لي زابليكاسيون ديال لي فورمول دو تايلور اي لي فورمول دو تايلور-يونغ اي لي فورمول دو تايلور-لاغرانج. الوغ الأهم هي هاد القاعدة اللي درنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا لا فورمول دو تايلور-لاغرانج كما عرفتو هنا عندنا اكسبونونسيال سينوس وكوسينوس عندنا هادو هما لي فورمول دو تايلور. أكثرية كنستعملو لي فورمول دو تايلور-يونغ لأنهم هما اللي كيحددونا لي ليميت إلا بغينا نحسبو شي ليميت معقدة ولا شي حاجة. ألوغ هنايا كيفاش نبدا هاد لابليكاسيون هادي.
عندنا l'exponentiel de x كما قلنا خدمنا بالexponentiel de x خدمنا بكوسينوس x عرفنا خدمنا بالسينوس x عرفنا اذا دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نبداو بواحد لا فورمول واحده اخرى لا فورمول كي تري امبورطون كنقولوا حنايا عندنا بعدا اولا لا فورمول جينيرال هي لا فورمول دو تايلور هذه دائما كنكتبها هذه فورمول دو تايلور ايكال f de x égale au voisinage de 0 f de 0 plus x sur 1 factoriel fois f de 1 0 plus x à la puissance 1 sur 1 factoriel fois f unième de 0 plus l'ordre اللي حبسنا x à la puissance 1 epsilon de x à la puissance 1 ou bien يمكننا نحبسو هنايا l'ordre يمكننا نقولوا هاد x à la puissance 1 هذيك l'ordre كتسمى او هي l'ordre زعما اذا on suppose que f de x égale 1 plus x à la puissance alpha. La puissance alpha tel que alpha est réel. حنايا هذه إلا كان alpha appartenant à 1 غادي تولي بينوم دو نيوتن ولكن حنا عندنا alpha appartenant à R ما يمكنناش on n'applique pas la formule de binôme de Newton يمكننا نطبقوا la formule de binôme de Newton إلا كان R ولكن هذا الشيء تنبع إن شاء الله عندما غادي نعرفوا واحد لا فونكسيون واحد لا نوفو فونكسيون غادي نكتبها رغم انها خارجه البروغرام الا كتبتها بعدا واش هي هذيك لا x فاكتوريال ايغال ان اوتر يعني واحد لا فونكسيون غاما دو x بلس 1 ايغال l'intégral de 0 à l'infini يعطينا عقلي مهم exponentielle moins x moins t fois t à la puissance 1 moins x d de x d de t الله اعلم كنحسبوا هذه x فاكتور x الى عطيتيها 0 ايكال 0 حنا لقاو ماشي حنايا حنا مشينا ردينا حنا راه هيك واحد حنايا لقاو بانه ان دومي فاكتوريال il existe يعني واحد ولا ان دومي فاكتوريال ولا 4 يعني واحد لو نومبر سي x appartenant à q alors il existe x فاكتوريال لقاو يعني لقاو جميع يمكن لا فاش تلقاه يمكنك تحسب ان دومي فاكتوريال انت رقم الى عطاتي x ايكال ان دومي تحسب يعني فورمول اللي عندك الوغ هنايا ما نطولش هنايا انا قلنا لكم اللي كاين ولكن غادي نخدموا ديفلوبمون ليميتي لي نوسيون ليميتي اكسبليك بيان يعني كتختصر بزاف د الحوايج اف دو 0 غادي نطبقوا اف دو 0 هادي اف دو اكس كامله هي اف دو 0 اذا بلس اكس سور ان فاكتوريال هادي كامله بلاتي هنايا خصنا نثبتو راسنا 1 بلس اكس على بلس الفا و اكس تنفير اكس اولا خصو يكون او فويازيناج دو 0 هادي شنو كتساوي لنا زائد اكس sur 1 factoriel fois f prime de 0. F prime de 0 c'est quoi? F prime de x. F prime de x à quoi est égal? أولا هذه la fonction هذه f de x. F prime de x à quoi égal? Égal à alpha fois 1 plus x à la puissance alpha moins 1 fois 1 plus x prime. 1 plus x prime هي 1. Alors بلا ما كنكتبوها. Alors, on obtient que f' de 0 égale alpha fois 1 plus 0, donc alpha. f' de 0 égale à alpha. Alors, حسبنا حنا f' de x. f seconde de x. À quoi égal? Alpha fois alpha moins 1 fois 1 plus x à la puissance alpha moins 2. ياك حسبنا هادشي. عاوتاني f troisième dérivable égale alpha fois alpha moins 1 fois alpha moins 2 fois 1 plus x à la puissance alpha moins 3. Yak jusqu'au que f unième de
x égale à quoi égale? Égale alpha moins 1, alpha bêta, fois alpha moins 1, fois alpha moins 2, jusqu'à alpha moins 1 plus 1. هذه هي لا فورميل، هذه هنايا هي لا فورميل دو ديكارت، ماشي ديكارت اين ما كيقولوا لا فورميل دو ديكارت. فاش بدا تيحسب لا سوم، هي عفوا اصدقاء الاعزاء. دابا هنا فاش يحسب لا سوم ديال ديكارت الناس كيحسبوا فاش كتحسب من واحد حتى ان، ياك من واحد حتى الان شحال كاين من رقم من واحد حتى الان؟ يعني يمكن كاين اللي كيقولك شنو كيحسب كيبدا من واحد، ولا صاحبي ما خصكش تبدا من واحد، راه كاين واحد الرقم صفر مساوي الناس، ما خصكش انت الزيرو اصاحبي، فهمتي؟ يعني الزيرو هو لاسيس الوحيد اللي يمكن نعرفوه. هذا انا نعطيكم في الاخر ديك المساله اللي كانت بانت واحد المساله، واحد اللغز كنحطو اينشتاين ديال ما عرف ديال هذيك الاخر. المهم هذيك اللغز كانوا ترجموه بالمغربيه وحطوه. المهم دابا نشوف حنا شفنا انيام ان. الوغ هادشي كامل باش نحسبو باش نشوفو لا فورميل دو تايلور ou bien le développement limité ديال هذا 1 plus x. donc هنايا alpha f' de 0 alpha plus x au carré sur 2 factoriel fois alpha niche fois alpha moins 1 f seconde هذه plus jusqu'à f de n0. f de n0 شنو عندنا؟ x à la puissance n sur 1 factoriel ياك fois alpha moins 1 jusqu'au alpha moins 1 plus 1. Voilà. شو حنا حسبناه. الوغ سامبليفي نسينا واحد الحاجه، يوجد لوي اكس على بلوس ان. الوغ ولا بيان نكتبو كل مابقاش نكتبو هاد ايبسيلون هادي، حيت حنا في الديفلوبمون ليميتي غادي نكتبو اكس على بلوس ان ايكال 1 بلس الفا اكس بلس alpha moins 1 sur 2 factoriel x carré plus alpha fois alpha moins 1 fois alpha moins 1 plus 1 sur 1 factoriel fois fois x à la puissance n plus l'ordre de x à la puissance n. يعني l'ordre اللي حداش حبسنا. علاش انا تنكتب هادشي؟ علاش انا كتبت هذا لا فورمول هادي؟ علاش؟ باش نحدد ايضا واحد واحد لوطخ فورمول. شنو هي؟ يمكن لي نحدد le développement limité quand alpha égale à plus ou moins 1. حنا عندنا الفا ابارتون ا ار يعني كيلكو سوا الفا، ولكن هذه حاله خاصه الفا égale à plus ou moins 1. الا